étudiante en première année master marketing. Je suis membre du MBE Top Jeune. Je fais des vidéos sur les 3D origami. مالي تعلمكم كيفاش تعملوا البلياج وكيفاش vous rassembler les pièces باش تعملوا des modèles. المرة هذه باش نعلمكم كيفاش تعملوا un modèle très simple اللي هو un signe. دونك هذيا تابعوني في فيديو ان شاء الله تعجبكم. باهي نبدا نعمل باز فيها 30 بيس. باهي نبداها ب3 لين. دونك نعمل هكا، نعمل 30 من الموديل هذا. بعد ما نعمل 30 من الموديل هذايا نبدا نحطهم نلصقهم لبعضهم. كيفاش؟ جوست بالكعبة هكا. لين في الاخر تولي عندي ليني 2 3 لين تولي عندي. دونك هذوما اللي باش يعملوا الباز. دونك في الاخر لصقهم لبعضها. في الاخر نكمل نلصق الاخر بارتي. توا باش نعملها الباز نتاعها بالروج. باهي هما محطوطين هكايا. دونك انا باش نعملهم بالسونس انفيرس. كل زوز كعبات ماهمش مربوطين، انا باش نربطهم بكعبة حمراء مقلوبة. دونك لازمني 30 بياس حمر. ماهيش شاده روحها بالكدا الباز على خاطر ديجا لازمها الكول بلانش. دونك باش نجم نلصق الموديل نتاعي نتاع السيني على الورقه اللي حضرتها. دونك الورقه هذه حضرتها هي كيما البابي ديسان، جوست لصقت عليها بالكول بلانش اللي هي هذيا. عملت هذيا كول بلانش طرف بالبانسو شويه كول بلانش على الورقه ولصقت عليها ورقه حمراء. باش نلصق السيني متاعي من هنا. دونك باش يكون قعرو بالاحمر. باش نجم انا نشوف جهه الجناح وجهه الذيل وكل. دونك عملت 5 بياس محطوطين بالمقلوب. اهو هكا، ما نورمالمون يتحطوا هكا. دونك حطيتهم بالمقلوب وعملت 9 بياس عاديين ومن الجهه الاخرى كيف 9 بياس عاديين. هذوما اللي باش نعمل بهم الجناحات لي 9 بياس. الباقي نورمالمون باش تجي وين العنق نتاع السيني
من البارتي القدامية دونك خليتها فارغة 7 بياسات خليتهم فارغين باش بعد ما نلصق الورقة البيضة نجم نبدا نكمل الركب. باهي الكولاشو متاعي كان في الكورون دونك سي بون سخن باش نلصق بيه هو السيني على الورقة. تحبش ما متركحش شوية خاطر بلاش كول بلانش بعد ما نكملها بعد ما نكملها الكل ندهنها بالكول بلانش باش تشد روحها. باهي توا لصقت دونك جوست نقص بارتي هذيا الكل باش يقعد جوست القعر متاعها. باهي بعد ما لصقت القعار متاعها هكا ولا باش نكمل اول حاجه البارتي التيلانيه دونك الذيل. انا عملت 5 بياس فوقهم هما جوست نفلت الاولانيه ونعمل 4 بياس. من بعد فوقهم 3 بياس دونك تولي كيما الحرف يمشي ويطلع. من بعد نعمل 2 بياس اخر كعبة 1 بياس دونك هذيا الذيل كملته. باش نكمل الجناحات. باهي انا من الاول عملت 9 بياس جوست بحذا الذيل بديت من بارتي من الذيل عملت 9 بياس توفى حتى لهنا. دونك البارتي هذيا باش تكون كرواسونت كيما الذيل معناها هكا نمشي ونطيح كعبة والبارتي هذيا باش تكون مستوية. دونك باش نعمل فوق 9 بياس نعمل 8 بياس كل سطر نطيح كعبة اما جوست من البارتي اللي هي ماشية وطالعة. باهي نكمل. باهي هذوما عملت 8 بياس دونك طيحت كعبة من هنا. البارتي هذيا يلزمها تكون مستوية دونك الكعبة هذي والكعبة هذيا والكعبة هذيا باش نربطهم بكعبة واحدة ونكمل على روحي لي 7 بياس الاخرين.
دونك هذه ما نقداش. بعد نرجع نقد 7 بياس. اخر كعبة نربطها باللي قبلها، ميمسي هما ماهمش فرد نيفو، جوست باش تولي هذيا مستوية. باهي بعد ما تكملوا تخدموا الجوانح في الاخر بالكل باش تجيكم كعبة وفوقها كعبة اخرى باش تسكروا بها الليني هذيا باش تبدا مستوية. دونك باش تولي هكايا اون ديغي مثلث كيف كيف من الجهة الاخرى. بطبيعة البارتي المستوية باش تكون جهة الذيل. توا باش نخدم البارتي القدمية. دونك انا ملي عملت الباز اللي فيها 3 ليني ما زدتش فيها. دونك باش نحط 7 كعبات من فوق نبداهم. هذه البارتي نتاع الجناحات اول بارتي. دونك انا باش نبدا من هنا اخر كعبة. من بعد نقعد نعمل 6 5 4 حتى لين نوصل ل اون سول بياس من فوق. دونك فوالا كملت. كل مرة نقص اون بياس لين في الاخر علاو عندي 2 بياس باش نزيد فوقهم كعبة. باهي من هنا نولي نعمل العنق. انا قبل ما نعمل العنق باش نعمل الحرج نتاع البارتي القداميه بالغوج والحرج نتاع الجوانح بالغوج زاده. دونك باش نبدا بالجوانح. باش نبدا من هنا تبدا من البارتي هذه يبدا جناح. دونك انا باش نحط اول كعبه من هنا. البارتي الدخلانيه فارغه. البارتي اللي من برا فيها الحرف نتاع الجناح. دونك يوليو فرد نيفو هي واللي بعدها. كي تولي فرد نيفو انا نحط عليهم كعبه. اما المره هذه باش نحط على الزوز اللي الحمراء والصفراء. كيف كيف نكمل هاكم ولاو فرد نيفو هي واللي قبلها. نكمل اللي بعدها حتى لين نوصل للاخر بالكل. دونك كيف كيف لين نوصل للبارتي هذيا. دونك كملت حطيش للاخر لهنا ولاو فرد نيفو. انا جوست نزيد فوقها كعبه اخرى غوج وكعبه اخرى من فوق فوق الاولانيه باش هكاكا تسكر الحرف تولي مستويه. كيف كيف من الجهه هذيا باش نعمل نفس الحاجه. منين يبدا الجناح من هنا انا باش من هنا سامحوني. هاي البارتي نتاع الجناح ديجا تعرفوها اللي تبدا فرد نيفو هي ولا فرد نيفو هي ولا البارتي القدميه هما ديجا. دونك البارتي هذيا يبدا منها الجناح هذيا باش نبدا بها. الكعبه الاولى باش نحط بارتي باش نحط جوست الشطر نتاع البياس اوريغامي باش تولي فرد نيفو هي واللي بجنبها. ومن بعد نقعد نحط على الزوز جهه على الحمراء وجهه على الصفراء ونكمل الجناح كامل. في الاخر نزيد كعبتين باش هكاكا تولي مستويه مع الحرف. دونك كملت حطيش الاخر زوز في الحرف مستويين فرد حرف باش نكمل فوقها فوقهم كعبه وفوق هذيك باش نزيد كعبه باش نسكر بها الحرف المستوي هذا. هكايا كملت الجناحات. توا ما بقالي كان نعمل الحرج نتاع البارتي القدميه. باش نعمل الحرج نتاع البارتي القدميه. دونك نبدا كيما عملت البارتي نتاع الجناح.
الدخلاني متاع البياس الأولانية يبدا فارغ، والبارتي البرانية في الكعبة الصفراء، هكاك تولي هي والكعبة الصفراء اللي بجنبها فرد نيفو، نولي نحط عليهم كعبة أخرى حمراء. نعمل 6 كعبات من الجهة هذية و6 كعبات من الجهة الأخرى. عملت 6 كعبات من الجهة هذية، من هنا نعمل 6 كعبات كيما عملت المرة الأخرى من هنا. دونك أول كعبة باش تبدا فارغة من الداخل، وجوست نحط على الكعبة الصفراء، من بعد نبدا نحط بزوز بزوز. توا بقالي كان باش نعمل العنق نتاع السين. باش نعمل العنق نحط كعبتين فوقهم كعبة، ونزيد هذايا يتسمى ستر، نزيد فوقهم كيف كيف كعبتين كيما هكايا، فوقهم كعبة، نعمل هكاكا 11 ستار. باهي انا لهنا عملت 12 ستار، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. باهي في اخر ستار باش نحط كان شي زوز كعبات هكا، هاو ما نحطش فوقهم كعبة. الكعبة اللي باش نحطهم فوقهم كحلة، دونك نعمل في الوسط كعبة كحلة. باهي ومن فوق بالكل عملت بالبابي كارتوني كيما بابي كونسون ولا اي بابي خشين، قصيت الفورم نتاع الريكتانجل اللي مستانسه نطويه، وعملت وطويتو وعملت كيما نكتين هذوما كيما العينين نتاع السيني. دونك باش نحطها من فوق باش نحسب اللي هذيا كعبة بركة، دونك باش نقسمها على 2، نحط الصفرة والكحلة مع بعضهم ندخلهم في الغوش، من بعد نركب العنق نتاع الصيني. دونك كعبة حمراء وكعبة صفراء، نحط الكعبة الصفراء في الوسط، وعلى جناب كعبتين احمر، نحطها بسونس انفيرس نتاع الاوراق، ومن بعد ندهنها كلها بالكول بلانش. بعد ما ندهنوها بالكول بلانش نبدا باللي بارتي هذوما انا العاده، ومن بعد كي تشيح ندهن الباقي. وننصحكم تحطوا شويه كول بلانش قبل ما تركبوا العنق باش هكاكا تشد اكثر. كيف كيف تدهنوا العنق زاده تنساوهش لي بارتي كلهم تحاولوا تدهنوهم بالكول بلانش مليح مليح، وحاولوا ما تبلبزوش وكهو على الفون. الفون ما يلزموش يتبلبز بالكول بلانش. وكهو من بعد خليوها تشيح، وبعد زينوا بها شنو تستعملوها كيما نتوما تحبوا. ان شاء الله عجبتكم الفيديو، ونشوفكم المره الجايه. سلامه.